بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم ومرحبا أكثر بأخواننا الجزائريين في تونس. ماتش صعيب، ماذا اللي قلته للملاعبية معناها tout de suite après الماتش عملنا اجتماع، je me rappelle très bien، كان نهار عيد، بعد الفرحة، بعد الربح، ماضي ساعة ونص نتاع الليل يظل ولا ماضي ساعتين غير ربع نتاع الليل، ربحنا mi-temps. الكلام اللي قلته في ال conférence de presse غادي نعاودو، مازالت une deuxième mi-temps très difficile. ديما في اذهاننا le scénario نتاع ماتش ستيف نتاع عام ناول اللي جات ربحتنا هنا في رادس، donc on est avertis. الحمد لله، معناها on a fait deux grands matchs، match aller de Champions League وماتش نتاع نهار ثلاثة. malheureusement on a perdu deux joueurs qui sont très importants بالنسبة لنا احنا، mais قدر الله ما شاء فعل. هذا الكلام معناها تعرفوا انتم كنتوا حاضرين، قلتوا انا قبل رمضان c'est qu'il va y avoir des blessures معناها بعد رمضان، surtout في les 10 premiers jours، les 15 premiers jours، et c'est avéré، c'est vrai، خاطر نعرف شنو معناها كي تلعب six matchs de suite في شهر وماضي ساعة ونص، donc c'est un peu difficile pour les joueurs. توا on a des joueurs حاضرين، des joueurs جاهزين، يعرفوا اللي معناها فريق شبيبة القبايل tout à gagner rien à perdre في ماتش هذايا. شبيبة القبايل، نعاود نقولها كما قلت في الجزائر، deux visages، visage de championnat et un autre visage في ال Champions League. ربح معناها le champion sortant، ربح les trois matchs نتاعو اللي لعبهم في الجزائر، il a fait de très grands matchs، donc ننتظروا غدوه باش نلقاو نديه كبيرة من الفريق هذايا. لكن احنا جاهزين، نحبوا نكملوا المسيرة نتاعنا نتاع ال Champions League، نربحوا ماتشونا ونبعثوا افيرتيسمون معناها pour nos futurs adversaires ان شاء الله. غيث. مرحبا بكم ومرحبا بالاخوة الجزائريين. ماتش غدوه ان شاء الله باش يكون ماتش صعيب كما المباراة اللي تعدت في الجزائر، ونحن ان شاء الله نتصور عنا assez d'expérience باش نجيريو les matchs كيما هكا، وان شاء الله الاولاد الكل باش نكونوا حاضرين المباراة، وان شاء الله ربي يوفق. السلام ورحمة الله وبركاته. يعني بداية ما قلت عليه صحيح، قلت راهو انا خدت الاصابات تكون بعد شهر رمضان، وهذا لسوء الحظ يحصل على مستوى خاصة حتى الكبير من ثلاث. السؤال هو يعني هي الحلول الفردية او الحلول الجماعية اللي باش يقدمها المدرب نافي معلول لتفادي اي تداعيات سلبية لغيابات بارزة مثل بن عبد. bonne question. انا قعدت معناها بعد ماتش، bon، بعد ماتش l'Étoile ممكن حتى ال4 نتاع الصباح، حتى لصلاة الفجر ما رقدتش، نكمبس وقت اللي جاتني معناها l'information نتاع حمدو il peut être معناها absent. من عند خونا ياسين بن احمد جاتني l'information qu'il peut être absent معناها pour une longue durée. نعرفوا اللي حمدو الهوني معناها c'est notre pourvoyeur numéro 1 في l'approche offensive نتاع l'Espérance، le joueur le plus important مع دالي بن رمضان في l'assist، في ال percussion، في ال dribble، في de désorienter l'adversaire et tout ça. donc il fallait يلزمني نلقى ونلقاو plutôt الحل adéquat باش ديما l'Espérance garde un certain équilibre كيما معناها لقيته في من اول ال saison لتوا، معناها ولا فما un équilibre entre الشيره اليمين والشيره اليسار. توا avec l'absence de حمدو يلزمنا نلقاو اكثر percussion من الشيره اليسار، نخليوه على نفس القوة نتاعها. ان شاء الله، ان شاء الله on arrivera à faire ça. انا je suis très optimiste، mais حمدو باش تعوضوا صعيب برشا individuellement، mais on va essayer معناها خليني نقول لك de minimiser l'absence de حمدو الهوني و de رياض بن عياد، وتقعد l'Espérance avec la même معناها option. bon، on peut changer de conception tactique، toutes les options sont là. معناها on peut changer de conception tactique، on peut garder la même conception، changer certains joueurs de leur poste، mais le plus important c'est garder cette même approche، ce même désir d'aller de l'avant، ديما تمشي القدام، ديما chercher à jouer vers l'offensive، ديما chercher à presser l'adversaire dans sa zone. غدوه باش نلعبوا contre un adversaire معناها ولو مش داخل في السؤال qui joue معناها la rupture par excellence، toujours يخليك تلعب، خاطر وصلنا معناها je ne sais pas si vous l'avez vu، à certains moments après 30 minutes de jeu 74 possessions de balle، c'est pas donné à n'importe qui باش تعمل 74 de possession de balle. chez l'adversaire على ارضه امام جمهوره après 30 minutes de jeu، mais je pense que c'est un choix من l'adversaire باش يخليك تلعب كيما je pense جاده il va le faire demain، غدوه، ويلعب لك معناها بال contre، يلعب لك على الاغلاط نتاعك، يحاول معناها باش يمسك derrière. نحن on doit être aguerris، يلزمنا نخمو نلعبوا الماتش نتاعنا على مراحل، نلعبوا الماتش نتاعنا avec beaucoup de prudence زاده، خاطر on n'est pas à l'abri d'un but. mais le plus important، الاولاد اللي لازم يفهموه، c'est que le غدوه باش ندخلوا الماتش avec un score 0-0 à l'aller، يلزمنا نماركيو pour être qualifiés. مرحبا بك. نجاوبك على سر الغياب ولا الحلول؟ Bon, Anis El Badri, il est là, il était là, il était معناها ما كانش معانا في les deux derniers matchs بركة. Le match de هذايا الاخراني واللي قبله، il avait un petit problème familial، مشى ريقل وجا، donc il est là توا، ان شاء الله il va être avec nous pour les prochains matchs. Mais c'est l'une des solutions، ان شاء الله l'une des solutions. انيس ينجم يكون، انيس ينجم يكون un autre joueur. تفضلوا، d'autres questions s'il vous plaît؟ الحاضر يلعب راهو في l'Espérance، اللي حاضر واللي باش يربحنا يلعب. تفضل، مرحبا. نجم يكون منهم زياد ميموني كيف على العودة المجموعة التدريبيه؟ Je ne sais pas. Je ne sais pas. ممكن. هذوما سؤالات الفيسبوك. لا، pas possible. السلام ورحمة الله وبركاته. يعني لقاء الذهب في مناوشات بين الجماهير والنداء ولا عندنا رسالة للاتحاد الجماهير الفريقين؟ Bon، c'était une fête في الجزائر، شفناها معناها كان نهار عيد، وكان نهار عيد حتى في ال terrain entre ما بين جماهير الترجي الرياضي التونسي اللي تحولت باعداد كبيرة كما تحولت في مباراة بلوزداد، نفس الشيء. c'était une fête exceptionnelle بالنسبة للجماهير الترجيه. كيف كيف peut-être le résultat n'a pas suivi بالنسبة لل JS Kabylie، mais je pense que ça va être une fête. c'était معناها برشا اخوه، برشا محبه، برشا صداقه. ça va être la même chose. مرحبا بهم اخواننا الجزائريين اللي باش يكونوا موجودين، mais ان شاء الله كيما fête باش تكون الفوق، ان شاء الله تكون اللوطه في ال terrain زاد. ال coach حكى برشا في رمضان على l'impact اللي باش يصير على اللاعبيه بعد رمضان، العلاج من شوية انتم توا psychiquement كجوارات، تفكروا شوية باش تتعاملوا مع الوضعية هذه، تخاف تعطي 100%، تخاف تضرب؟ لا، هو le fait انك تكون sur terrain عمرك ما تنجم تحسب ولا تقول تخاف ولا ما تعطيش 100%. بالعكس، انك تلعب في جمعية كيما l'Espérance، اي دقيقة تلعبها هي بمثابة فرصه. ما نتصورش اي واحد باش ينجم يبخل ب un mètre يعمله ولا خطوة انه خاف يتضرب. لا لا، pas du tout. Merci. D'autres questions؟ Sinon, remercie de votre attention. L'entraînement il est à 19h, il est ouvert au premier quart. لا لا، 19h30. 19h30, bon. Il est ouvert aux médias pendant le premier quart d'heure. Merci.